طبعا بما انه صار هواي ماكو ستوريات او صار هواي يعني مختفين، فنقول لكم هلا حبايبي حبايبي. طبعا قبل ما ابدي كل شي، هذا شبي شتا ويانا؟ شو باردة حيل، انا ميتة برد. ها، طبعا بما انه كلها احكي، بما انه كذا، انه البارحة الليل كلنا مطر واليوم كله مطر، فطونا عطلة اليوم، اطلع طولي. okay، فشنو؟ استغلينا الوضعية، قضيناها نوم، النهار كله نايمين نوم، يعني قضيتها نايمة. الله، احلى شي بالعطلة واحد ينام. اي، فشنو؟ قلت هسه خلي اقعد، كافي نوم، يعني ما قعدت من هسه، يعني قعدت لا. اي، فشنو؟ قعدت اسوي لكم ستوريات وكذا، ماكو اي نشاط. يعني هسه انا مو نشيطة، انا ميتة كسل واريد اروح ارجع انام. اي، اروح ارجع انام. اي، بس لا، انا قلت لا، شنو انام، مدري شنو، لا لا لا، هواي. فقلت اسوي لكم ستوريات، نحكي سوا وكذا، واعدل شوية من خلقتي. بابا لا تمشيط، لا دني، لا حمرة، لا كذا، لا ورد خدود، بس حطينا الفلتر وصورنا. هسه نعدل نصبغ اظافيري. اي، اكو ناس اسمهم رهف يقولوا لي حط صبغ مال اظافر تصير انثى شوي، فانا حصير انثى، قررت، بس انا رجال. اي، فشنو؟ قررنا نسوي تعديلات ونصير نشيطين وكافي كسل، لان انا ما احب الشتي واحد كسل بيه، وشتا حلو ما النوم بس باردة. ما ادري ليش ابو الكهرباء عنده شي وياي لو شنو سالفته، من انا اريد اصور يطفي الكهرباء علي. ليش ليش؟ انا ردفتها، ما انا حطيتها ببالي هاي السالفة حرفيا. حبايبي، من انا اريد اصور تنطفي الكهرباء. عاد شنو عود؟ شهالحظ؟ ماكو حظ فقر. المهم، بس انا مكملة وياكم، واكو تليفون مضوي بيه نور الاستسلام. والله ما ادري ليش حبايبي، يعني هو اكو شي؟ ليش بس من انا اصور تنطفي الكهرباء؟ يعني ايش قد حلو النهار كامل ما تطفي الكهرباء، ما شمس تصور، عبالي فقر فقر افقر مني مثل. حبايبي، الاجواء تخوف حيل، الدنيا تمطر برا، ورهف وامي راحوا للمحل وانا وحدي، والدنيا تمطر وكهرباء مطفية وصوت الجوارين عالي. ايش اسوي؟ جت الكهرباء، يعني الحالة السالفة وحدة، الحالة السالفة وحدة، بس انا مطفية الاضوء، يعني بس ال ring light. اي، بس الدنيا تمطر برا. okay، طبعا غيرت شو اسمه السويتر، لان هذاك احس نفسي من اتمرض البسه، احس نفسي مريضة يعني من البسه، يعني مو من اتمرض، يوه، يعني احس نفسي من البسه احس نفسي انا مريضة، فانا اريد اطلع من سالفة المرض، لبست هذا الثاني. تدرون شنو؟ احس نوبات نفسي مخبلة. تقولوا لي ليش تحسين نفسك مخبلة؟ اقول لكم انا احس نفسي مخبلة لان دا احكي ويا التليفون وما حد يسمع، انه ما انتوا تسمعون، بس انا انه شلون اشرح لكم انه ما حد يحكي وياي وكذا، يعني ما تجاوبوني وكذا، فاحس نفسي مخبلة احكي ويا التليفون. بس it's okay، يعني انتم تشوفونه. احنا مو بعيني احنا نشوف ال story، لا لا بعيني، بس انا احس نفسي خبال احكي بالتليفون وحدي، ما حد جاوب. يوبا تسريحة البيت. اخ، طبعا انا اريد شنو؟ هسه نصبغ اظافرني، تمام؟ نصبغ اظافرني لون، اريد هيجي لون شتوي يكون حلو، تمام؟ فهذا الجرار اصبغ هذه بلون الهاي، بلون الهاي، لون هذه، هذا حلو، شو تقولون؟ لو وردي طوخ، شنو يلمو كله وردي؟ اقفو، هذا ازرق حلو، تبغى ازرق؟ لك جاوبوا حبايبي، شلون جاوبوني؟ الله، انا اريد احد احكي وياه، انا مليت وحيدي، بليز بوجي، اريد مناقشة تصير، ماكو مناقشة. انا حختار وانا اصبغ، تمام؟ اختار وارجع لكم. طبعا شنو؟ خلينا حمر، خلينا حمر، حمر شنو؟ طبعا حبايبي، اذا لاحظتوا يعني انا احكي بصيغة الجمع، عرفتوا شلون؟ يعني اتكلم بصيغة الجمع، حمر، حمرة، حمار، هيك. اي، هسه شو نسوي؟ اختاريت هذه، حلو، هذه حلو، انا عجبني لون شتوي حلو، شوفوا. والله حيل حلو. شو رايكم نطلع غنية؟ نطلع غنية، نطلع، بما انه هسه هي حاليا، قبل شوي كانت الزوخة مطر هواي، هسه لا، دا تنقط، عرفتوا؟ هيجي شويونة شويونة. اي، غايبين عنكم حبايبي، من نسوي ستوريات وكذا. والله حلو، شوفوا شلون. اشوفكم اياه، هسه اكمل واشوفكم اياه. تمام. اي، انتوا شلونكم حبايبي؟ ما قلت لكم شلونكم، صارلنا فترة مقطعين. اي، انا شو هالكآبة؟ ماكو كآبة، ليش كئيبتي؟ اوقفوا، حشغل غنية ونجي. طبعا انا بي شغلة انه اذا اظفر واحد ينكسر من اظافيري، انا ما احب اخلي اظافر، شو اسمه، تركيب وكذا، تركيب يسموها، اكره لكم هاي السوالف. المهم مال البنات، الرجال ما ادري ليش. نسمع هسه كله، بعدين اشيك على هذا الموضوع، يكروني بيه. فما احب اخلي انه اظافير اصطناعي. المهم هي هاي الاظافير اللي يخلوها اكريليك. اي، المهم فما احب اخليهن، فاني من اذا انقص اظفر واحد عندي انقصن كلهن. ما احب انه اظفر يكون واحد طويل وواحد قصير، عرفتوا؟ احب انه اظافير كلهن لو طوال لو كلهن اقصهن، مال واحد طويل وواحد قصير، هاي السالفة انا ما احبها. اي، ما حلو. اي، وعندكم اني بس تقريبا مرتين خلينا نقول او مرة، ما اتذكر، بس قديمة حيل، خليت اظافر تركيب. فشنو؟ ابو الكهرباء عنده شي وياي؟ اذا عندك شي وياي قول لي عيني، قول لي ليش هيك تسوي؟ ليش طف كهرباء علينا؟ العلم ما اعرف ابو الكهرباء، بس انه ليش طفيها علي من انا دا اصور؟ احس حاط نقرته ويا نقرتي، راسه براس يعني. قمت هواي شفوص، فلا حد يلزمها علي كلمة. تمام. اي والله وجني هذا، والله وجني، ما يخلي واحد يصور. بس يقول لي قاعدة بربي وكهرباكم عاوية. اي، وين الوعد؟ وين اروح؟ اي، فشوفوا شوفوا جمال البني، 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 قد حلو. يا يما ويا يما، شايفين لما تصير قرقوعة؟ قرقوعة يعني من تمطر تطلع صوت وبرق ورعد، تصير ضوء وكذا. اني من تصير هاي القرقوعة، شو يسموها انتو؟ ما ادري ايش، ما ادري يعني. اي، فمن تصير هاي القرقوعة انا اخاف، اخاف حيل من الصوت مال المطر، مع اني انا احب المطر، احب بالنسبة لي كذا، بس it's okay يعني. شوفوا، اي، خل اكملكم السالفة لان ننقطع، ولو ما طفي الكهرباء، بس هماتين اكملكم السالفة. اي، فشنو؟ مرة من المرات اتذكر قبل حيل قديمة، وين كنا؟ وين كنا؟ احس نفسي عجوز. اي، فمن خليت اظافر التركيب، تركيب هيجي اظافر، نحط صمغ، مو صمغ، هيجي مثل هيجي ونحطهن. المهم فمن خليتهن ما اعرف لا اشيل ال glass، لا اعرف اشيل التليفون، ما اعرف اتحكم، اظل ايش مسوي، ايش مسوي، امشي، ايش مسوي، ها، ما اعرف اتحكم بيهن. اي، فواحد احسن له اظافيره الحقيقيات. اي، فاحب اقول لكم بنات، طولوا اظافركم، ومن ينقص واحد، من واحد مثلا ينكسر وهاي، قصوهن كلهن، لان ما حلو اظفر طويل واظفر قصير، ابد ما احب هاي السالفة.